السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. اليوم جيتكم فيديو جديد، جولة جديدة، وغادي اليوم نروحو لل centre-ville اللي في بلعباس، اللي معروفة باينة بال Petit Fichet وبربع سوايع بلاصة كارنو. يعني كي نقولو centre-ville نقولو هادو. وتاني كثرت في الحوانات. ان شاء الله تستمتعوا معنا في هاد الجولة. و voilà، ما كاش اللي يجي لبلعباس يزورها وما يجيش لهذا البلاصة. وهذا المسجد ابو بكر الصديق كان من وقت الاستعمار، يعني في وقت الاستعمار كان كنيسة وتحول إلى مسجد بعد الاستقلال سنة 1974، ولهذا يعني شهير بزاف أبو بكر في المدينة. هنايا la Macta صراحة الأصل كلمة la Macta كنت حسبتها كلمة فرنسية ولا، لكن بعد ما حوست عليها لقيتها هي أصلها عامية جزائرية، وهي كلمة يعني جاية من كلمة فرنسية la marché، parce que بكري كانت marché، لكن بعد تبدلت اسمها، يعني الشعب يعني الجزائري قاعد يقولها la Macta، فراحت اسمها كيما هاك. وخاطش كانت يعني بلاصة يجمعوا فيها الناس للبيع والشري، فالاسم الشعبي هو اللي طغى على التسمية الرسمية تاعها، فولت تعرف ب la Macta. ولاية سيدي بلعباس يعني أي مكان عنده حكاية، عنده ذكريات فيها. وبعد ما درت في الشوارع تاع الولاية روحت قعدت نشوف في المحلات اللي متواجدين تماك، وقلت نصور لكم مقتطفات. فقعدت كي نشوف الغاشي ولا ما نبغيش نصور، لكن كي نشوف يعني ما كاش غاشي نصور. وهنا في ولاية يعني ما كانش بازار تاع الاواني المعروف كما بازار زمزم، يعني معروف بالاواني تاوعه. وعجبوني هادو les jupes اللي يوقفوا في السام، يعني هادو كانوا كاينين تاع الكبار وزادوا دخلوا موديلات تاع الصغار. هي صراحة يعني الأطفال وكاع كاع شراو القش تاع الدخلة، لكن تاني المشتى راها جاية، فبالتالي يعني أكيد غادي الناس تزيد تشري. ولقيت هادو اللي فيهم الاسماوات تاع مشتى وتاع صيف، دايرينهم 50 mille في بالي عند بازار، مش عارف 50 mille ولا 60 mille. وقلت نوريكم يعني اللي راه متواجد في السوق والمحلات. وانا هادو les trousses de toilette تاني شابين وفي 50 mille هادوك. وتاني شوفوا هادو صورتهم غير هكا عجبوني، يعني هادو في واحد المحلات لقيتهم 500 600، لكن هادو لقيتهم غير 350، يعني moins cher وملاح. وهذا الفندق اللي بجانب ربع سوايع، صراحة تسمية ربع سوايع تاني عندها حكاية، يعني قالك بكري كان تماك سوق يحل على الربعة، وكاين اللي يقولك لا كانت مواصلات والنقل يبدو على 4 تاع عشية، ايهما اصح الله اعلم. وهنايا بطبيعة الحال كانت كملت جولتنا، وان شاء الله تكونوا استفدتوا واستمتعتوا معنا في هذه الجولة. مالي غير نقول لكم تهلاو في روحكم، ما تنسوش ديروا abonner و j'aime.